دابا هذا فيديو شي واحد ترمي الملايين من فوق السطح في حي شليواد بولاد تايمه. الخير المعلم، واجي تسمعوا القصة. تحية طيبة للاصدقاء والصديقات فين ما كنتو، فيديو جديد، réaction جديدة مع خوكم البيجو. قبل ما نبداو شكرا لكم بزاف بزاف من القلب على ستاكا. ها حنا غادي ان شاء الله اليوم 6 غدا 60. شكرا لكم بزاف من القلب. ودابا نعم سيدي ما نكثر عليكم ما نطول عليكم. اليوم جمعت لكم واحد التخليطه ما بين انستغرام وفيسبوك وتيك توك وكل ما يتعلق بال social media. داكشي باش ما غنكثر عليكم ما نطول عليكم. ما تنساش دوز عندي الانستغرام وارا نبداو على بركة الله. دابا نتوما واحد الحاجة متمنيينها دابا ولكن حرام. شنو انتيا؟ بغيت ندخل حمام العرجات. حمام العرجات؟ حمام بالرجال. شنو فيه هذا؟ شنو فيه؟ الحاج العثماني، الحاج العثماني. لا لا اللي فيه ناري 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 شي افكار تتيحوا على البنات، لا حول ولا قوة الا بالله. اللفعات تيحسوا ببعضياتهم. السي ابراهيم، السي ابراهيم مشى. هاي هاي بوسي. يلا يلا. يا ساتر، حسيت بالحنان. واه طلع عند فيا، طلع عند هذيك اللي طلع. ها هي. واش كاين هذا بني ادم هذا crazy man؟ خليك هكا. فين غنمشي؟ راه ضربات الدرجة. ياك. من غادي عبد الرحيم، من زي عبد الرحيم عافيني. عندك كلمي عمو صافي تلقي والله انا معاك. اختها بعد منها العار العار. تمشي معاك هذه اليوم صافي. خليها بجوج. بحالهم ما تقدرش. لا لا خليك ما تحليوش. سير. الحمد لله اكتسبت واحد القوة اللي هي قوة خطيرة. يا ربي تبقى جاية. الفاعل تيحسوا ببعضياتهم. انت وايش؟ اجي هنا. اعترفت تا هي المعلم. انا راهي كنشوفهم وكنتشوك، عندي فوبيا من شي حاجة سميتها التعابين والله العظيم. ودابا هادي تخاف من بوجعران، هادي تخاف من سراق الزيت، هادي تخاف من الفير مسكين. راه هو خاصو يخاف منك، هو خاصو يخاف منك. وانا بديت عليك التحضيرات تنتسنح شتيني وغادي نهرب لك الكلوة للطابق بشي كلميت. جاي يمي عيسى جرع لي في سرقنا، قلت له واش باقين جامي كيعجبهم الجبلة باقين الرجال اخوتي العشاقه ماشي الغلاقه. اي تعال نوضي كون يا خوتي بيو تاع بعد قلتي هادشي حق مولانا. اذا معوده كلك منفوخه قنانفك خوتي مقلوين ديري زعما هاد السويد كير تقدريش عليه. ها لا بغيتي تسوكي زعما لكن مركب داك لا بابو من ستف قدريش عليه. بغيتي تكحلي ملفع هذوك الشطابيت نجيش معاك تكحيله كيوليو عويناتك خوتي مايليصات كالقريده من ميس حق مولانا. اما خوتي البلدية عاد مواليه لا العشاقه خويتي اش بغى يمشي يدير بوحده معاوده راه لا ما كانش بيا 100% والله ما يمشي يخطبها من عند بوها. خاصها تكون طبيعية كلشي عندها طبيعي. مالو اختي يمشي ويجيب وحده معاوده يلاه يقول بسم الله تفقس لي واللي عايصاو فيها سلعه الشينوا دروكا ماشي عاد تجيبيها وانت غادي بلا هاد المعلم ولا هاد شوف الحاجة اللي مدرجنا كتبقى مدرجنا. هذا راه البنا وموتها العدا. دروك دخلت عليك عبد الله والنبي رسول الله بعت لحقي اختي 40 ايام صحابي راسك غيبقى في كادشي تاع الشرقاوي زعما بقى كل حاجة في بلاصتها. هاد الليل من الفوق حتى لتحت خوتي تقول لي كي الشكوى تاع الجل. حاجة قاعدين وتنقصوا من هنا وتبرزوا هنا وتبرزوا هذوك، قالت لك تيبرزوا المناطق الانثوية، مرات مناطق ما عندهم كتولي الله يستر دايرة كالعبرود، عبرود ديال الوقيد هذاك ما كتبقاش وك البنه. هادشي علاش كتقلبي. يلا هضر رجع لي كيز ليافتك، خليني نوض اختي نلبس عليك كاش طيبتي باش نزيد المزاب. شايله العلوه ال bio، كلشي على ال bio، الا ما كانت bio قلبها. لا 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 شوف جابتها لاصقه، ما نزيدش الهضرة عليها. Bon, how are you? Ça va? Bien. Papi, داكشي vitesse. Anglais. English speeding. Speeding infraction. Oh, can I see? Okay. How much? For you, my boss, I hear. No problem. How much؟ انا في هذا الفيديو تبلونتت. المهم how much والسرعة وداك الشيء ما سوقيش، ولكن دابا انا اللي تار الانتباه ديالي هو ان هذيك الاخت اللي جالسة حداه my boss، ما اللي فهم شي حاجة يفهم عليا. انا راه عندي واحد العقل خايب، نيتو خايبة تيمشي بعيد، لو ما خلي هذاك البعد ما. اللهم اجعل بسطامي يعاني من السمنة المفرطة في حال هيدا. شفتي الكرش، شفتي ليونش. شتو ليونش تاع بصح، هادو هما ليونش. فين غادي غير يزكى، فين غادي؟ اش سمعت زكان هو وقف صافي، شوف زكان ها هو لعب سيدي حتى هو ال UK، بغا ال USA، بغا الايورو. فين كنتي انت؟ فين كنت باش حنا ما حنا؟ فين كنتي انت؟ انت فين كنتي باش كنا؟ لا هادي تمجنينه تاع بصح معلم. واحد قال لك علاش المراة تتصبر بالفقر ديال باها وما تتصبرش بالفقر ديال راجلها؟ انا خويا باها تينوض يحيد لها سروالها مع جوج ديال الليل. قنعني اقسم بالله انت قنعني. لا هي مسخوط، لا كاينه المعلم، هادي كاينه. اسكت. الكلاب ولات فيهم بليه. والو ماشي كاور، انا عطوني اخويا، انا عطوني، عطوني انا ياك. حنايا حاقدين علينا، بغي يفنيني ومن البعيد عرفوني ما بلديش. الله يتوسخت الوالدين، هاد الكلاب عاقوا بالثغره المعلم، عاقوا بالثغره، وتا هما بغا يدبروا على راسهم بالسيف. عندنا وزير صح، ولكن شوف عفا عليكم سيدي ربي، اليوم راه اخنوش دشليكم من الجهة المعلم، والله الا دشليكم من الجهة اللي كون لقيتي عطيني فيه حتى انا شي بيت. جبت لك واحد بيعه وشريه تدخل معايا فيها. والبيعات والشريات. واحد بيعه وشريه تدخل معايا فيها رابحه 100%. شنو هي؟ نبيع من اخري نجيك نيشان مع الحماله منفخ. شوف قداش شنو هو طرد الارض وقعه ارضية في الضحى، نبيعو شحال يجيب ليه؟ جيب تبارك الله. صافي قبل ما نولدو يتفش، ما حدو باقي دابا هي داير عاطي فيه الوزن وجايب العز، شحال يعطيوني فيه؟ نبيعو نبقى دابا انت من اخر ديري شحال فيه؟ جوج طقيبات، عطيني ثقبه نبقى انا نشوم بها، والثقبه تبقى تشوم بها انت. قول هذا البيعة والشريه هذه ما نقدناش، قول ندوجو بها الشتوى، ما كاينه خدمة ما كاين. قول كاين شي دخل معايا كاين شي. شحال من واحد محتاج دابا. كاين شي الوذنين جوج، سلم في وحده وانا نسلم في وحده، نبقى انا بوحده وانت بوحده. عجباي سمعوا شوية. انا يحمقني هذا البيع والشراء هذا. لا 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 فيلا. هذا هو ال business ديال بصح. شتي خاص الله يعطيكم راه business معنا المعلم، تتبيعوا كلشي. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi et dimanche. والله الا هادي هي الحياة السعيده، عرفتي كانت حياة سعيدة والله العظيم. دابا ولينا كناكلو ماكله وحده السيمانة كاملة والله العظيم. بعدا نهضر على راسي انايا، دابا انا راه كل سيمانه يا اما ندوزها باللوبيا ولا البصاره ولا العدس ولا شي حاجه، المهم ماكله وحده تدوز ليا السيمانة كاملة. خا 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 خا. هاك على حبات المشماشه المعلم، انا على مشيميشه مشا خالدة. ها هو من المكان. علاش اخويا؟ علاش اخويا؟ علاش مكان؟ هاد الماء هذا علاش كتاخذ من هنا؟ المكانة حابسة. حابسه وما كدورش؟ لا. ها؟ كدورش. ما كدورش؟ لا حابسة ما خداماش اصلا موالين الدار ديالها. هاد المكانة هادي ما كدورش ملي كتاخذ الماء انت من هنايا. كتدور. ها؟ ضروري. كدور. ايوا علاش؟ ما نعرف اخي، شوف الشيف. ايوا عيطنا لهاد الشيف. لا تشرب بعدا بلاش. شنو غدير؟ اشرب، سير اشرب في القهوة راه. سير اشرب في القهوة هما راه. باش يحيدوها. شوف الشريف هادشي اللي اسمعني كدير. الشريف. انت دابا كاين اللي حيدتيها. لا. سير كمل. انت باغي مازال تشرب، ما بغيتش نصورك حتى في وجهك. لا ما تصورنيش انا، ما بغيتش. انا اول مرة لا الشريف، سدات المرة محسوب عليا، واش كدير اصاحبي؟ كت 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 ما خليش. هو يشرب، انا ما ها هو خليه يشرب، ما قلنالوش ما يشربش. انا داك البني كامل اللي تبنى هنايا كله على حسابي انا دابا. دابا انا اللي فهمت من الموضوع هو ان هاد المكانات الماء ديال هاد السيد، وكاينه شي شركة البني كتجي كتهز الماء من هاد المكانة، ودابا وهذاك الدري انا والله ما فهمت واش وجهو قاصح ولا نقول الله يكون في العوان. والسيد تيقول ليه المكانة ديالو راه كنخلص انا هاد الماء وجالس تيشرب. تفهمت تسطا والله حتى تفهمت تسطا بالله. واه. السلام. هذا كاس سميتو كاس العدل، كيبان كاس عادي تقدر تعمرو وتشرب فيه، ولكن الا مشيتي عمرتيه بزاف كيخوي لك كلشي من التحت حتى ما كيبقى فيه والو. الاسطورة كتقول ان بيتاغور في القرن 6 قبل الميلاد صوب هذا الكاس للتلاميذ ديالو باش يعلمهم الوسطية والاعتدال، واللي طمع ياخذ اكثر كيخسر كلشي. وشنو العلم مورا هادشي؟ الكاس كيخدم principe ديال ال siphon، ملي الماء كيوصل لمستوى محدد كيدوز ال tube اللي الوسط وكيدير ال siphon كيجر الماء كامل لتحت حتى كيتسالى. donc هاد الكاس بحال تذكير بفلسفة بيتاغور، الا كنتي طماع بزاف غتخسر كلشي. يا خالد قولي لهذاك بيتاغوجي حتى المغرب واحد سهلة، دير صبعك تحت هذيك التقيبه وشرب الكاس كامل، لقي داك الكاس لفمك وتشرب من التحت. الحياة السعيدة تيجي حتى لعند المغرب وتجيبي لهم فلسفة بيتاغون. الله لكم كان بيتاغون معنا يا بابا، ترجعوا ليه الجبهة هنا، البصله السيسائيه ترجع لهنا. زيد المغامر زيد، ياك باغي تغامر غنمشيو حتى للفان. يلا سير الحفه، يلا زيد، بغيتي تغامر اجي مرحبا بك. يلا زيد، اش بان لك في هادو؟ واحد واحد. سبحان الله العظيم الاخوان، هانتوما نحجروا باللس واش صحيحه؟ بحال اللوح بحال اللوح. وشحال من سنة داز عليهم وباقين هما. يا السلامة. ها انتم الاخوان الخطر، ها الخطر في هذا المكان، ها هو. شتي الخطر؟ باقيين اخرين لتحت فيهم. تحت دوك ما كيبانوش. كيبانو لتحت راه بحال بوليس. ها انت ها عرفتي هنا؟ الا فلتينا راك عارف. ها؟ دوز ليه. دوز تما؟ دوز الصاك ويلا نمشيو ليه. دوز فيه؟ ايوا نحاولوا انا وياك. الله يهديك. الله يهديك الله يهديك. لا الله يهديك اصاحبي. ولا لا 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 ما كاينش درك لا. واش غتهرب حياتك الخطر ولا لا صاحبي؟ لا ما غندوزش تما انا. والله لا ما ندوزش لا. نجيك صراحة. تما خطر اصاحبي، تزلق اصاحبي. منك للحافه. ها الطريق، ها هي الطريق. ها الطريق الفوق. وغدوز تما راه باز لك. لا ما كاينش الطريق، هذاك التراب راشي. شوف شتي داك التراب فين دير رجليك راشي. لا لا لا، واش منيتك؟ ما كايناش الطريق اصاحبي، ما كايناش الطريق. ها انتم الاخوان، هاد المكان وخطر. ها هو، نحط الصك. انا دوز. ها؟ انا دزت هنا. سي يا باز لك اخويا. شوفوا الاخوان على مكان، شفتوه؟ شوفوا المكان كي داير. خطير خطير هادشي. ها؟ باز لك والله اخويا، باز لك. شتي انا ربحتك عاوتاني. لا ربحتيني، ولكن تما اخويا انا عندي هاد الصباط كيزلق. الا مشيت حتى زلقت راك عارف ما غيلقاو ما يجمعوا فيا. الله يحفظنا ويحفظ جميع المسلمين. امين. هكا فين هو يبان شنو بنو نسنس ولا بنو فرنس؟ واو، هاد الدري ديما تنشوف فيديوهاتو ما كندوزهمش، المشكل ما عرفت، لكن دابا نقلب على la chaîne ديالو غادي ندوزها. عرفتي تيدير شي مغامرات، راه الصراحة الله ما معطيهش حقه، والله ما معطيه حقه. تيجبد شي بلايص ترى الهربة هي المعلم، والله حتى الهربة بالله العلي العظيم. تبارك الله عليك اخويا، والله يسهل عليك. وانا خويا الله يوخا نكون غنربح مليار ديال الدرهم، مليار ديال الدولار، ما نطلعش ليه، حيت عارف راسي ما غاديش نتمتع بها. غنطلع لتما كنهود فون، ترى تنقول لك غنفوندي شي حجره تطلقها في الماء. وعاد زيد انا عندي ديك فوبيا من الاماكن المرتفعة، بشا خالد عندي فوبيا من الحناش، من الاماكن المرتفعة، انا كاملي فوبيا. وتحلف عليها هاد الكلاب اللي عندهم تليفون وكيصيفطوا ميساجات بيناتهم وتتفرجوا في الريلات اللي كنديروا والفيديوهات اللي كنديروا. كاين المعلم هذا اش كيدير هنا؟ هذا يا ربي عطني ندير الاوراق، يا ربي اجي عطني، اجي عطني. واش كاين بني ادم هذا crazy man؟ انا الصراحة طلعت لك ملي كطول بلا اوراق تتولي تدبر عليها كيف ما كان. يا رب العالمين. ولكن الفيسبوك كيتباع. هو الفيسبوك ديال الدريات، هو هذا الفيسبوك. الفيسبوك كيقول لكم ديروا like و abonner. السيد فراسكم بعدا داك فيسبوك راه مخر لينا الفكرة ديالتنا، الفكرة ديال داك اللوغو ديالو راه شرجوان ديالنا، هذاك شرجواننا. يا رب العالمين. ناري الدري نهار نكبر واش ولا عندي الحرية ودي قفر شو اقسم دبر شو ولا اش غنولي نفطر بكوميره كاملة. شو غنشط الفرماج ديال la Vache qui rit داك الحمر، شو غنشدو وغنحطو في الخبزة ما غندهنوش، واحد حدا واحد حتى نعمر ديك الكوميره كاملة. وكاسير تنزل الكاسيرات الرولويات، هاك الرولويات قد هكا. هادشي غناخد واحد حار، واحد فيه الزيتون، واحد ما فيه والو، وغنصدفهم بحال هكا. والزيت النارية، الزيت البلدية. هادشي غناخد بانيو كامل وغنعمر بالزيت وغنمد ديك البريزيون ونبدا ندير ليها بحال هكا. شي وكاس داتاي نص كيفاش الحلو. I can't wait، اقسم بالله I'm so excited. مهم ديك الساعة انا مسخوط الوالدين شفت الدريه مسكينه، انا خلعتني. هي صاحبي جو تقول لي تكبر تكون عندها الحرية، غتبغي تطلع للمالديف، تبغي تطلع للقمر، تبغي تجي شي واحد. مسكينه حدا هي واحد الكويميره فرميجات كاشير زيت العود. الله يكون في العون داك اللي بغى يتزوج بك مسكين. الياس المالكي لانه واحد الانسان اللي عنده côté spécial ديالو، وما ما عمره مثل في شي فيلم. قلنا حنا نكونوا من الاول اللي يمثل معنا، وكما شي حاجة زوينة، والله صراحة الله يعمرها سلعه ما شاء الله. كنت خا رضوان كي داير؟ تانا الله يعمرها سلعه والله، وظريف وحنين. الا كانوا شي لقيته تاع الحنانه انا راه ها انت تسحبني واش تقرا التمثيل في المعهد العالي والباك والروينه صافي. الله يسخر الجميع، الله يسهل الجميع، الله يسهل عليك اخو الياس، الله يسهل علينا حتى حنا. غير يا اخو رضوان لا كان شي مشيد ولا حنا في الخدمة. هاز قاموس صلا ويخلي فلوس ويزيد. كان غادي يصلي وصل للجامع، مشيت هزيت الفلوس ديالو عطيتهم لي، قلبت الميكا كان تيسحب واش فيها التمر ديالي مع نفس الكاغيط، تيبقى يتشابهوا مع الكاغيط ديال مول الحانوت. الساعة ما فيهاش التمر، فيها فلوسو. تنقول نديهم ما نديهمش، واحد شوية وانا نقول براسي ها انا كاع ديتهم غيتقاضاو والضمير ديالي ما غيرتاحش، فهمتي؟ انا اللي غنصلي جماعة ماشي هو. عطيتهم ليه، مني سالا عطاني 3 دراهم وقلت لي راني صليت ماشي انت، بحال هكا صافي وانا نزيد. ما جاوبنيش، قال لي راه ديال البيع. انا طاحت لي 12 فريه، طاحت لي 12 فريه، مع تيقولوا هادو اللي في الزنقة خايبين، وما تيحكموا علينا حنا راه خايبين، حنا راه الاخلاق ديالنا مزيانين، راه العواطف ديالنا من الداخل راه ما تنعاديوش، راه ماشي كلشي فينا وفينا، في بنادم فيه وفيه، راه واخا انا كاينه في الزنقة راه ما غناديكش، ما نديش لك ديالك، عندي ضمير ما غنبغيش نوكل ولادي شي حاجة اللي غتاديهم ولا الريبة كما تنقولوا الريبة راه ما راه حنا راه واخا ما تنصليوش راه الامام كاين لداخل، حنا ما صريحين انتم ما صريحين. شكون؟ واش الايمان ولا الامام؟ عافاكم. كما تنقولوا الريبة راه ما راه حنا راه واخا ما تنصليوش راه الامام كاين لداخل، حنا ما صريحين انتم ما صريحونش مع راسكم، اغلبية بنادم ما صريحش مع نفسه، بقات في الصلاة والزحام على الجوامع، يا ربي تحلوا الجوامع، راه ما بقاش في هادشي، راه خاص الامام يكون لداخل، وانت تصلي في دارك عاد تكون فيك واحد شوية ديال الانسانية، فهمتي؟ واحد شوية ديال الانسانية. انايا ما عنديش، تنقسم مع بنادم ديالي، حدايا ناس معايا ناس فقراء اكثر مني. اختي الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الا درتي شي عمل درتيه لوجه الله سبحانه وتعالى ما تسناش، المهم درتي هذاك الخير ربي ما تعرفيش باش هو يعوضك، ما تعرفي ربي شنو يجيب لك من لهنا لقدام، كما تيقول المثل المغربي القديم ديال الخير ولوحو البحر. بالك قال لك شوف فرس يرقص على انغام ايقاعات القناوي. العود مسكين فيه ميرا ولا عيشه. وهاكي يا لالا الطاقية المراكشيه لحقات العالمية بشا خالدان. دابا هاد المسكينة هادي راه قلت لكم كلشي طلع لاوروبا، راه الانسان المغربي اللي باقي لهنا، طلع الكلب طلع المش طلع الفار طلعت الطاقية. دابا هادي المعلم ولات ساويه في اوروبا بشا خالدان. دابا هادي انا الا طلعت نبغي نشريها غيقولوا لي طاقس ما قاتاق، وراه حقوق الملكية المعلم، راه حقوق الملكية بعجويه. واحد شوية لقاو Louis Vuitton تا هي مخرجاها وال Calvin لا ليك القيمة والشان المغربي ليك ربي. دير الصمت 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 الصمت، ما نديرهاش اسيري وقفنا. غنقول له انا كنتقيا، قول له كنت كتقيا، قول له كنت كتقيا، صافي قول له كنت كتقيا. سير سير انا شاف كاز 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 كاز، شاف شاف شاف، قول له كنت كتقيا. السلام عليكم. حلو دابا انا مصباح وانا نتقيا حاشاكم. دابا الحزام انا اللي قلت لها وقفي باش تحلوا ليا، والله والله العظيم مزير عليا. مش غتخنقت، كنت غنموت. اسمحوا لينا. على المخالفة الاولى ولا الثانية؟ لا الاولى ولا الزوجة ولا الثانية ولا الثالثة اخويا. الاولى مرات مقصود. وقفت باش ندير لك نحل لك الحزام. هذا اللي شفت انا، شنو الزوجة؟ طولتيها عليا، طولتيها عليا النعاس اخويا، اسمح لينا الله يرحم لك الوالدين. شنو بغيت؟ الله يرحم لك. شكرا اخويا، الله يحفظك، الله ينور طريقك. عاش الملك، راك تمنى. سير اخويا، بغيتك ترضى الشعب مقرده. عاش الملك وعاش الشعب. سير اخويا، الله يرحم الوالدين. هادشي راه خاصو العقاب المعلم، هادشي تيتسمى التحايل على السلطات. يا دابا مع اللي كنت انا المعلم، اللي كنت انا ومحيد الصمته، الله لازقلني بالرب المعبود. دابا القانون خاصو يتطبق على الدراري والبنات، ماشي هما يفلتوا وحنا ناكلوا العصا. دابا راه شي مسكين غيجي غيخلص تتكذب وفرحانه، راه هادشي راه خاصها تعاقب عليه هادشي. دابا راه انتي كتانفلونسي الناس انهم يديروا بحالك، يخرقوا القوانين ويديروا عفاك، وديك الضحكة ال cute، عفاك السي البوليسي انا ما عنديش. لكم كنت انا بوليسي وقسما بالرب المعبود حتى نلبق لك ال procès بالرب الجليل، ونزيدك procès اخر في procès في procès، كاع البروسيات اللي قريت نلصقهم لك. يلا دابا هذا فيديو شي واحد ترمي الملايين من فوق السطح في حي شليوات بولاد تايمه. الخير المعلم، واجي تسمعوا القصة كاملكم. شفتوا هذا الفيديو ياك ولكن ما سمعتوا، اجي تسمعوا القصة المعلم. فاطمة الشلحه، انا كنسكن هنايا في داري، سكنت فيها انا غير هذا العام، وهاد الناس خرجوا مشاو ل 44، بقاو الدراري بجوج، جاو هذوك المخارات طلعوا ليهم، طلعوا. انا جيت مقديه جاية مع الطريق وتلقى لي هاد ال cycliste وتلقى لي ابراهيم الجزار، الله يجازيهم بخير، قالوا لي لا تدخلي للدار راه المخاره طالعين للدار. بعد انا نسحب طالعين لي للدار، انا ما عندي ما يهزوا في الدار. بعد طلعوا هما هربوا من الدار ديال هاد الكرو ونقزوا لعندي انا من دار هاد ابراهيم، نقزوا لعندي انا للسطح ديالي، وحين تزيرهم الجمهور وداكشي كيغوتوا عليهم المخاره المخاره، وصيفطنا للبوليس ولاو كيهزوا الدرازي تاع الفلوس وكيلوحوا البنادم من الفوق، كيلوحوا الفلوس وشوية عادوا كيلوحوا الفلوس، كانوا يلوحوهم مزرعين، تعادوا كيلوحوهم من المؤمن في هاد الزنقة الاخرى فين كيلوحوهم. وهذا الشيء اللي عطى الله. وانا عيطت لهذيك المراة قلت لها فين كاينه، قالت لي هاني جاية في التاكسي، قلت لها جي راه المخاره دخلوا لكم للدار. وما عرفت كيقولوا شي ولد اختها ولا جداك يا خويا، انا ما عرفت، ما قدرتش نتقلد انايا، ما قدرت نتقلد حتى بشي حاجة. هذا الشيء اللي عطى الله. اول مرة كيوقع هذا الشيء، ما هذا الشيء الشليوات، هاد الناس تاع الشليوات الله يعمرها دار، لا دراري كبار لا صغار، محترمين داخلين سوق راسهم، ما عمرنا شنا عليهم شي حاجة. دراري كاع تاع الشليوات كيعطبوا بالمعقول، ما عمرني شفت عليهم شي حاجة. دراري محترمين ودروش، ما عمر شي دري شنا عليهم شي حاجة. كاع الشليوات الله يعمرها دار وبلاد الشرفة، ما عمرني شفت عليهم شي حاجة. ولكن هذا الشيء اخويا اللي تالا ما فهمتش، ما عرفت شيء. الناس تعتقلوا، يعني اعتقلوهم الان، داوهم جا البوليس دغيا الله يجازيهم بخير، جاو الله يجازيهم بخير. كانوا عادوا نقزوا لواحد الدار وكيطلعوا علينا من الشراجم تاع الدار اللي في هاد الزنقة الاخرى، كيطلعوا علينا وعادوا كيلوحوا الفلوس. الناس الدراري الصغار الله يهديهم، اللي دا شي راه داو الفلوس بلا ما يدوم الدراري الصغار، كيصوتهم البرد في القدرون، هو كيلوح من الفوق، شدتهم اركانه شدوهم. العدد ديال الفلوس اللي ما نقدرش نكذب تقريبا اللي كيقولوا قالوا شي 80 مليون. مشى خالدة متعشات موكا بالنبق، شتي اللي بغيت ليا ال vice اللي في عقلي هو انك عندك 80 مليون ومخليها في الدار. دابا هي تصور معايا سيدي ما دخلناش فار لا والو وداز لك ليهم الفار. بنادم ما تيفكرش. عندك هذاك الكم الفلوس تي البنكه، واخا هي غدي معاك واحد البركة، انت ما تقبلش بالربا. قول لهم اسيدي حطوا لي انا فلوسي، عطيتكم 80 مليون ردوا لي 80 مليون وديو فلوس الكرا ديالكم، كريتوا لي ديك البلاصة وتهنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. دابا شوف هاد الشفارة تا هما والله إلا مساخت الوالدين، ضربهم هم في غرفة طاح على همزة فيها 80 مليون. يا رب العالمين، وجالسين تيشتتو في الفلوس ترى. لا حول ولا قوة، ناري 80 مليون تبارك الله يا خويا، اللهم بارك وزيد في ذلك وزيد في ذلك. السبب زعما او الخلاف زعما اللي وقع مع خليل شو زعما هذاك، من وجهة النظر ديالي زعما راه هذيك كتبقى زعما حرية شخصية ديالو، يقول اللي بغا زعما، واخا يكون زعما مقدم في برنامج او زعما كيبقى انسان، كتبقى حرية شخصية ديالو، قال هو ذاك الكلام، وانا راه من حقي انا باش نصارف ونغادر القاعة، وزعما ما عنديش معاه شي مشكل. الله يخلي لي وليداتو والله يحفظو والله يكمل عليه، ومن احسن الاحسن ديما، وراه كيبقى مقدم اللي زعما من الاوائل، واللي دخل كاع الاسر المغربية زعما كاع البيوت دخل ليهم، كيبقى انسان جميل. لا ما كانتش شي مكالمة ولا شي حاجة. لا حنا ما مخاصمينش باش نتصالحوا زعما، ماشي ضروري. الياس الدور ديالك في الفيلم هذا شفناك يعني على حسب ما معلم. دابا راه هو كلاشا كيفاش خليل شو دابا واش قصدتي خليل زعما داك الخليل ولا انا والله ما فهمت. المهم على نيتكم ترزقون. حنا دابا غادي نخلصوا هادشي. واو كاين 980.20 روات. ها انتم اخوتي. واحد 10000 ريال. حنا كنتغداو غير ب 10000 ريال. 20000 ريال. حنا كنتغداو ب 1000 درهم. خلي لي ال pouvoir اللي شاط خليه لي ال pouvoir غنعطو 10 دراهم. وراهي سميتو غتشيط من 20000 غتشيط غير 2 دراهم خليها لي. حنا ولاد سيدي احمد مول الواد الريال كنسموه سعيد. تعطي 20 درهم في واش حنا غير خلطنا ودرنا الطوموبيل ب 24 مليون كنجمعوا. خلي لي ال pouvoir عطية. عطي داكشي هنايا. داكشي راه كنحطوه هنايا. يلاه نوض نمشي. بحكم اننا من الجالية المغربية كنعرفوا نتعاملوا مع عيالاتنا. سوات الطوموبيل ب 24 مليون ديما في يديا كنعس وكنعسوا مع قبيلة وقال لها صغر هذا ال Petit Pêcheur اللي كاين في اكادير بلاتي فين والله الا عاقل عليه، عارف هذا فين كاين، تنسى عليا ال secteur فين كاين. عرفتو كنت قصيت فيه واحد المرة واعر، فيه الفوق وفيه التحت، ناضي زوين والله الا زوين، لكن كيفاش طاح الحكو صابوطه من الاخر. قالت لي راه بغات شي 2 دراهم 980 درهم، هو بيعطي 10 دراهم. وهذاك الحساب وهذاك. الله يرجع عليكم. معكم جاكي شان المرايشي او الهندي بالشوكة. معكم جاكي شان المرايشي او الهندي الجيران والله الا هذا من الجيران فوق الطرق. اللهم بارك. لا لا ولا قوة الا بالله. المهم اخواني جينا لنهاية الفيديو. المهم انكم تحبكم الله يجازيكم بخير. المهم جينا لنهاية الفيديو، كنتمنى الفيديو يكون نال الرضا ديالكم والاعجاب ديالكم. مرة اخرى شكرا لكم من القلب بزاف بزاف على 6K، ما بقى لينا والو نلحقوا 10K ان شاء الله، حيت 10K كتحس بالراحة. ومرة اخرى ما تنساوش تقولوا لي اشنا هي اكثر لقطة ضحكتكم وشنا هي اكثر لقطة عجبتكم. وتشاو تشاو الحباب.